إيران تهاجم سفينة إغاثية سعودية. تحبط المملكة الهجوم. تمزق علم إيران بالرصاص. محاولة إيرانية فاشلة لاستهداف الرياض بالصواريخ. ترد عليها السعودية سريعا في قلب طهران. مفاعل بوشهر النووي الإيراني دمر بالكامل. يضاف له قاعدة بدر الجوية للقوات الإيرانية. الدبابات السعودية باتت تسير فوق الأراضي الإيرانية. وإنزال مظلي للقوات السعودية تم سريعا. إيران تخضع للسيطرة السعودية بالكامل، وقياداتها ملاحقون من الجميع. كل ذلك تحت قيادة ولي العهد السعودي محمد بن سلمان. سيناريو للحرب بين المملكة وإيران قدم في فيلم دعائي سعودي قبل سنوات، يحاكي خطط المملكة في حال أقدمت إيران على تجاوز الخطوط الحمر، برسالة مفادها أن الجيش السعودي قادر على دخول طهران بساعات فقط. فيلم قصير أتى في ظل توتر لن يتوقف وصراع طويل لم يهدأ بين الجانبين، بين تمسك المملكة بالدفاع عن أمن أراضيها ومقدسات المسلمين، ومحاولات إيران لإثارة الفوضى هنا وهناك. ومن الفيلم الدعائي إلى أرض الواقع نذهب بمقارنة عسكرية بين الطرفين لنتعرف على نقاط قوة كل طرف، وهل المملكة بتلك القوة فعلاً؟ ترتيب جديد أظهره موقع جلوبال فاير باور المختص بالشؤون العسكرية، وهو الأمر الذي اعتاد على عرضه سنوياً لكل قارة ومنطقة عالمية. وفي منطقة الشرق الأوسط أتت تركيا في المركز الأول، ثم مصر في المركز الثاني بامتياز وقوة. أما طرف المقارنة اليوم فأتت إيران في المركز الثالث، والمملكة العربية السعودية في المركز الرابع، ما يعزز التنافس والقوة بينهما. وعلى المستوى العالمي جاءت إيران في المرتبة الرابعة عشر، فيما احتلت المملكة هذا العام المرتبة السابعة عشر. أظهر ذلك الترتيب ثبات إيران في مركزها دون تغير، فيما تمكنت السعودية من تحقيق قفزات نوعية خصوصا على المستوى العالمي وليس الشرق الأوسط فقط، فقد كانت مرتبتها تتخطى مراتب 20، فيما تقترب اليوم أكثر من 10 الكبار. والآن إليك مقارنة مفصلة بين السعودية وإيران. القوة البشرية. من حيث تعداد السكان تتفوق إيران على السعودية بشكل كبير، حيث يصل تعداد السكان في إيران لأكثر من 84 مليون نسمة، فيما يبلغ تعداد سكان المملكة أكثر من 34 مليون نسمة. أما عن القوى العاملة المتاحة في البلدين فلدى طهران أكثر من 47 مليون فرد، فيما تملك السعودية ما يقارب 18 مليون فرد. وبالانتقال إلى الجنود الفاعلين فتتقارب الأرقام قليلا، حيث تملك إيران 525 ألف جندي فعال، فيما يصل تعداد جنود المملكة إلى 480 ألف جندي فعال. أما عن الجنود الاحتياط فتتفوق طهران بقوة، فهي تملك 350 ألف جندي احتياط، فيما تفتقد السعودية لجنود الاحتياط بالكامل. وتظهر الأرقام تفوق طهران بالخزان البشري عموما، ومن جهة أخرى تتقارب في بعض النقاط. ولكن ماذا عن ميزانية كل من البلدين؟ قدرت ميزانية إيران الدفاعية عام 2020 ب14 مليار دولار أمريكي، أما المملكة فكانت ميزانيتها أكبر من ذلك بكثير، وقدرت ب48.5 مليار دولار أمريكي، لتكون من بين أضخم الميزانيات الدفاعية في العالم وأكثرها نمواً وتطوراً سريعاً في السنوات الأخيرة. القوة الجوية. تملك القوة الجوية الإيرانية مجموعة طائرات بلغ عددها 516 طائرة،
في حين تملك المملكة مجموعة طائرات بلغ عددها 889 طائرة، من بينها طائرات مقاتلة تملك طهران منها 161 طائرة، وتملك السعودية 279 طائرة، وطائرات الهجوم الأرضية لدى إيران 23 منها، فيما بحوزة السعودية 81 منها. وتتفوق إيران في إجمالي عدد طائرات النقل، حيث تملك 84 طائرة، وتملك المملكة 50 طائرة. وتتفوق المملكة هذه المرة في طائرات التدريب، حيث تملك طهران 96 طائرة تدريب، في حين تملك الرياض 186 طائرة. أما عن طائرات المهام الخاصة فلدى الرياض التفوق مرة أخرى، حيث تملك طهران 9 منها فقط، فيما تملك الرياض 13 واحدة. ومن ناحية طائرات الهليكوبتر فبحوزة إيران 99 طائرة، ولدى المملكة 258 طائرة. ويضاف لذلك طائرات الهليكوبتر الهجومية، حيث لدى طهران 12 واحدة، أما الرياض فلديها 34 طائرة. وفي المجموع تتفوق السعودية بفارق المئات من الطائرات، كما أنها تملك الامتياز الأكبر بأن جل طائراتها هي من أحدث أنواع الطائرات الأمريكية والأوروبية، وأبرزها طائرة F-16 والفانتوم المرعبة، في الوقت الذي تعتبر فيه طائرات إيران أقدم نوعا ما، ولا تتمتع بأسطول مميز ومتطور مثل الذي تملكه السعودية، ما يؤكد تفوق المملكة في ذلك المجال بالتأكيد. القوة الأرضية. نبدأ بالدبابات القتالية، فتملك إيران 3709 دبابة، وتملك المملكة 1062 دبابة. ثانياً، المركبات المدرعة، فلدى الجيش الإيراني 8500 مدرعة، أما الجيش السعودي فلديه 12500 مدرعة. أما عن المدافع ذاتية الدفع فتتفوق طهران في ذلك النوع تحديدا، حيث تملك 770 مدفعا، وتملك الرياض 705 مدافع. ومن ناحية المدفعية الميدانية فبحوزة الجيش الإيراني 2108 مدفعية، ويملك الجيش السعودي 1800 مدفعية. وأخيرا، قواعد إطلاق الصواريخ، فلدى طهران 2475 منظومة بأنواع مختلفة، في حين تملك الرياض 300 منظومة فقط. ورغم تفوق طهران الأخير بقواعد إطلاق الصواريخ، لكن للمملكة الغلبة في النوعية والجودة، فوفق مراقبون أن أغلب تلك المنظومات التي تملكها طهران هي صناعة إيرانية ليست بجودة وقوة كبيرة، ويمكن للمنظومات الأمريكية والروسية التي تملكها السعودية تدميرها بسهولة، ما يضع إيران في موقف صعب بهذا المجال. القوة البحرية. تتمتع إيران بأسطول بحري جيد نوعا ما، حيث تملك 398 قطعة بحرية، في حين تملك الرياض 55 قطعة فقط. من بين هذا الأسطول الغواصات، والتي تملك إيران 29 منها، في حين لا تملك المملكة أي غواصة. أما الفرقاطات فلدى الجيش الإيراني 6، ولدى الجيش السعودي 7. ومن ناحية السفن القتالية تملك إيران 3 منها، ولدى السعودية 4 سفن. يضاف للأسطول الزوارق الدورية التي لدى إيران 20 منها، ولدى السعودية 9، بالإضافة للسفن المضادة للألغام والتي لا تملك منها طهران أي قطعة، فيما تملك الرياض 3 قطع. وتنتهي بذلك القوة البحرية للطرفين. وبالانتقال إلى الخدمات اللوجستية، فتتفوق إيران بعدد المطارات الإجمالي، حيث لديها 319 مطاراً، ولدى السعودية 214 مطاراً.
أما عن الموانئ والمنافذ البحرية فلدى إيران 4 ولدى السعودية 5. وفي النهاية تتقلب الإحصائيات في كل مجال، فمن حيث القوة البشرية تتفوق إيران كثيرا، ومن ناحية السيطرة الجوية فللمملكة القوة والسيطرة المطلقة بأسطولها الجوي المرعب. أما بحريا فيبقى الطرفان ليس بالأكثر قوة على الرغم من تفوق طهران بالأرقام، لكنها لا تتمتع بالقوة إلا في الغواصات، والتي صنع أغلبها قبل تسعينات القرن الماضي. فيما يبقى للمملكة امتياز الدعم العربي والدولي، والذي قد يغير المعادلة العسكرية في أي لحظة. فلمن ستكون الغلبة في حال اندلاع الحرب برأيك؟ إذا أعجبك الفيديو لا تنسى المتابعة، واقترح علينا مقارنات جديدة لتشاهدها قريباً.